توا ريقلنا الامور الكل، je suis bien installé، douche واللازم الكل. في نفس الوقت كما تلاحظ قاعدين نعطيو في ال trône، العرش، للملك انجلترا الجديد. هنا ثم حاجه، لقيت حاجة طيارة على الاخر عجبتني، اللي ثم ضمن افراد الصغار في الحيط باش نحط فيهم العرش، نحط فيهم تطفيش ولا حاجة ولا et même chose بالنسبة لل douche. seul problème في الدوش اللي هذه تزلق برشا، donc c'est un problème، واللي المناشف صغار شوي. donc حاجة اخرى، هذه numéro ال chambre numéro 101، numéro نحب عليه برشا. وهذا مفتاح البيت، باش تفهموا مفتاح البيت كبير. Voilà télécommande، شوفوا quel point هذيك كتاب، هذيك البيت معناها à l'ancienne quoi. Voilà هذا المفتاح. هنا باش نقعدوا quelques jours، 4 ايام بالذات، على expo photo، نزوروا الغريبة، وباش عندنا des activités مع les partenaires تاعنا هنا locaux في جربة، منهم l'Alliance française وتبيع laboratoire تاع منوب اللي هو في على الاخر. و voilà ça avance. Bon، j'ai déjà annoncé déjà اللي انا رجعت secrétaire général تاع كارتاجينا. Ça va gonna spice up the things، okay. الشغل ما عندنا حتى علاقه، okay. مجلس فيها ديما ال blogueur، حبيت نعرف شو روحي. تبا لك، تبا لك، okay. هي في l'hôtel يمكن عباد الترجمة ما ترجمهمش، اللي هي l'hôtel جاي بلاد العربي ومنه للشارع، معناها انتوما déjà شباك في العشرة تعديو. Donc vraiment expérience unique باش تكون في وسط البلاد وترى وتخرج تلقى restaurant côté، تلقى قهوة على اليسار، حتى مش بعيدة من هنا، قريبه. بالطبيعة اذا كانت في الوسط نتاع حومة السوق، donc عندك accès البلايص الاخرين الكل. هذه الحاجة الباهيه باهيه برشا. تحس روحك côté، تحس روحك كانك carrément كانك في دار ولا معناها، خاطر vraiment عايش مع العباد في وسط الحوم، في وسط كل شيء. Voilà. ثم حاجة اخرى لاحظتها، bon، à part الزينة هذه اللي فرشت لما تابلو الصوف، اللي عندك هنا petit coin كانوا حاطين فيه cendrier هنا، تنجم تحط فيه حاجات، bon ما تصورش تحط معاه. معناها ثم une seule prise في البيت كامله. حاولت نلوج على بيت في بيت اخر، هنا ولا هنا ولا حتى تاع التلفزة جاي من تالي، معناها inaccessible déjà. تلاحظوا كيفاش ما ثم حتى prise، une seule prise موجود. كانش ثم prise اخر، كنت غلطان، ثم prise اخر بتاع الصندوق هكا. معناها ثم deux prises، donc اذا كان جاي هنا وعندك برشا حاجات باش ترجيهم، خمم ديما باش تجيب معاك multiprise، على الاقل multiprise. Problème مع ال EOS M، ساعات بدل ال mode photo تظهر record، ne prend pas vidéo، donc عمل فيديو مرتين comme un con tout à l'heure، ça n'a pas été، ça n'a pas، c'est pas passé على القلب. Donc بدلت دبشي وحطيت ال Fujifilm معايا et تحكيت 5، je pense bien باش نخرج نعمل الدورة. في moins chaud توا الصباح bien sûr، et je serai à la recherche quelques bonnes prises. Voilà. Espérez-moi. Donc, wish me good luck et see you tomorrow. Okay? مشيت صباح في ال conférence، نظرتها laboratoire منوبة، une excellente journée. D'intervenants على plusieurs ethnicités ou religions اللي شافتهم الجزيرة، principalement la communauté juive, mais aussi la communauté sicilienne ou la communauté grecque aussi. C'est vraiment impressionnant. Avec des interventions des gens de grand calibre, des auteurs, des chercheurs, tout ça, mais vraiment c'était très impressionnant de voir الجزيرة. Elle a une multidimension quand il s'agit d'identité, quand il s'agit d'histoire. عندها برشا حاجات على الجزيرة باش تعرفها que je vous recommande de voir, de lire aussi. Je vais بعد des livres. Mais c'est vraiment très très impressionnant. صديقنا manager نتاع l'hôtel، علاش هو اوتيل والا؟ هو hôtel de charme, c'est ancien caravansérail depuis 3 siècles. 3 siècles, واو. هذا الفندق. À l'époque, ils viennent, les commerçants laissent leurs bêtes en bas. Ils dorment en haut, ils font le troc, فهمت؟ يبدلوا سلعة بسلعة قبل. هذا عمره 280 سنة. 280 سنة. اي bien sûr. وشكون اول، علاش trace، شكون اول مالك نتاعو، شكون؟ اول مالك نتاعو بن يوسف ومن بعد عنان. هذايا تحل اوتيل عام 1962. واو. اي. ومعناها depuis يستقبل في الزوار من العالم الكل. اي، ديما محلول 24 sur 24 كامل العام. مولاها عنان عنان وتوا ولاده، معناها ما تبدلش. عندي question importante: est-ce que l'hôtel avec son succès ياثر على les commerces environnants ولا les a inspirés هكا عطاها؟ Bien sûr, bien sûr، بالعكس احنا نخدموا. انا نتصور ال valeur تاع الحانوت حتى l'hôtel نتاعكم اغلى من مثلا. Bien sûr، هذه حومة السوق القديمه، معناها هي حومة السوق، هذه المنبع نتاع حومة السوق. هذا فندق الاخر، فندق ما غادي فما برشا فنادق كيما الفندق اللي يعملوا فيه ابتداج هذاك، معناها واحد الجاليات الالمانيه، وهذا c'est hôtel de charme. ثم مرحله. فما المرحله c'est le même style، هو كله فنادق، فهمت ولا؟ انا شو le changement de contexte اللي قبل كان فندق نتاع شكل بهيم وواحد. ولا قبل خاطر ما يبدلوا سلعه بسلعه، يخلوا الشمال لوطه وحاشاكم بهيم ويرقدوا فوق. Voilà. ولا تو ولا. En tout cas تبدلت الدنيا. يعطيكم الصحة، أنا حسب ما شفت c'est l'un des meilleurs rapports qualité prix, service impec، كل شيء. عايشك، مرحبا بيك. وحسب به لاحظتها البارح اللي عندكم l'autre restaurant bar اللي هو محلول على العباد، تحس اللي ثم contact، c'est pas هنا les commerces قراب، معناها اللي ouvert à l'extérieur، ماهوش كيما تقولوا close، يجي ال touriste يقعد غادي تحت الشيء، ما يروح حتى شيء ويروح. لا لا، يخرج ويقعد. عندنا restaurant، عندنا café noir، عندنا بار، هذا بار مدني، اذا تحب تعمل فيه دوره تشوفوا style سمح، اذا تحب نمشيو تفضل. Ancien هذا. هذا السلام عليكم. السلام عليكم. هذا البار الشعبي، عرفت؟ هاي hôtel authentique، مصريين authentique، كل شيء. Voilà، هذا بار معناها pour les pêcheurs, pour les passagers. وهذا من عام 1962 هو بار. معناها tu vas boire un coup في بلاصه عندها تاريخ. Voilà، هاكا تشوف l'architecture، تشوف تشوف الديكور، معناها بدلنا شويه mais ديما c'est ancien caravansérail. تفضل. En plus يحل على هاي حل من هنا، تنجم حل تخرج منها على l'hôtel. Voilà، هو تابع l'hôtel، اما هذاك نتاع النهار يحل نص النهار، يسكر 8 نتاع الليل، وهنا احنا حتى ل 11 restaurant bar، ومن بعد خاطر نسكروا ل 11 ولا 11 ونص، خاطر الفوق عندنا السكان يلزم يرتاحوا، الصباح عندهم départ، فما اللي بيقعد وفما اللي بيمشي للصحراء وفما اللي بياخد طياره. Excellent، بالصحه، bonne continuation. مرحبا بك. عبد الكريم، انا مرتي جربيه. اليوم الثالث في جربة، اليوم normalement ماشيين. الغريبه، c'est un grand jour et نشوفوا شو باش يصير بالضبط، شنو الجو، شنو l'atmosphère. Donc c'est une première pour moi، looking forward باش نكتشف الحكاية هذه. رجعت من الغريبه، l'expérience unique vraiment، ما لقيت حتى كلمة باش نفسرها وصعب عليه. اللي عندك بلاصة في جربه يجوا العباد من الناس الكل، من العالم الكل. مش برشا par rapport la taille تاع غريبه، mais par rapport la taille تاع جربه c'est énorme. و معناها c'est vraiment y a plusieurs émotions مع بعضهم. دخلت البيت نتاعي، ثم برشا ريح وبرشا غبره، حاجة طير على الاخر que je recommande tout le monde de voir. C'était ma première expérience غريبه، sûrement باش العام الجاي والعام اللي بعده، خاطر حاجة من les rares événements في تونس اللي يجيو فيها برشا جنسيات، ماهوش كاس عالم، ماهوش حتى شيء. C'est un événement بالحق، ماهوش هي زيارة ولا حاجه، ماهيش حج و c'est pas un événement religieux، c'est vraiment un événement festif. Il y a beaucoup de bouffe, beaucoup à manger, beaucoup à boire, des gens très sympas à parler, تحكي معاهم. وحاجه très simple اللي تنجم تكبتي توانسة directement، تعرفهم من الطريقة نتاعهم، كيفاش يلبسوا، الطريقة نتاعهم كيفاش يتصرفوا، كيفاش كل شيء. انا je recommande à tout le monde اللي عندهم possibilité خاطر sur invitation de ne pas rater un tel événement qui يحط تونس في قلب العالم. C'est Maroc. انا حاجة اللي les mots نعجز. بلوزة جربيه ال version العادية ça coûte entre 35 40 دينار، الاخرى حطيتش ال 150. والبارح مطر تصب jusqu'à اليوم، هاو كيما قلنا اليوم. Donc البرامج كل اللي كانوا outdoor كلهم annulés، باش نعملوا activités uniquement توا كان في ال indoor.